هاي اليوم ابطال النجف شباب الثورة، يوم الاحد اضراب، قطع للشوارع، نزول للشارع، ماكو اي مدرسه واي دوام اليوم بالنجف الاشرف.